السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير. صلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. خواتاتي كي راكم دايرين؟ كي راكم مع صحتكم، مع وليداتكم، مع هاد الفروض يا دراك اش ما راكم هابلين معاهم؟ قولوا لي صوتنا راهم يسمعوه منين لين. الحمد لله وربي ينجحهم ان شاء الله ويوفقهم في الدراسات تاعهم. المهم هنا دخلت للشومبره تاع الاولاد، قلت اليوم نسيقها ندير لها نيطواياج عميق. هذا الروتين خياتي تاع نهار الاربع هكا باش يكون على بالكم. ايا كان كنت مصوره معكم الفيديو كاع بصح باش نمونطيه ونحطه معكم الله غالب الوقت ما عنديش، كنت شويه لاهيه مع خياطه وكاع. هيا حتى اليوم وربي كتب لي باش نمونطيه. تعرفوا يا خياتي انايا في الخياطه ما نبغيش اللي يقلقني، كي نبغي نخيط حاجه ولا وحده تجيب لي كاش حاجه نخيطها ما نبغيش القلق وتقول لي لا خصك توجدي، تجيبها لي اليوم وتقول لي خصك غدوه تكون واجده. انا الخياطه تاع القلق ما نبغيهاش ونخاف ما نخرجهاش، لخاطر شفتوا الحاجه كي ديروها بالقلق والتفعفع والله ما تخرج. ماشي كيما تخيطي على خاطرك وفي غرضك. شحال من خطره نقولهم اللي تبغي تخيط تجيب لي الحاجه فلوسها، على الاقل عطيني في يدي يومين 3 ايام، ماشي تجيبيها لي اليوم في العشيه وتقولي لي غدوه نجي نديها. هيا ويلا صابها ربي وما خرجتش هذيك هي تجي تلوميني انا وتقولي لي ما تعرفيش تخيطي. الخياطه خياتي تبغي الوقت، لخاطر ماشي غير واحد خيط، فيها الفصاله، فيها القياسات، فيها الخياطه، فيها لا فينيسيو، يعني بالعقل وتخيطي. الفصاله تشد الوقت، القياسات تاني في الخياطه. يعني على الاقل كي تجيبي الحاجه تديها الخياطه سواء انا ولا خياطه اخرى، هذا او 3 ايام 4 ايام، هذه على الاقل. صح اذا كانت حاجه خفيفه ولا هكا كاش عطفه ولا معليش، بس باش تخيط لك حاجه وتفصلها وتخيطها لا. هيا والحمد لله وربي يقدر كل وحده على خدمتها وعلى صوالح الحياه رب العالمين. المهم هنايا نفضت هاد النوامس من الغبره وكاع، مسحتهم غايه الغايه، نفضت هذوك الماطلات وفرشت لهم لؤوس واحد اخرين. هذا كلشي غسلته والشقه تاع الدار راه كل يوم. هنايا خففت الفيديو، بعض اللقطات خففتهم هكا باش ما يجيش الفيديو طويل ويجي ممل. قولوا لي رانا كرهنا من الشقه، رانا كرهنا متمره تاع الدار، الله غالب. انا نبغي نشارك معكم روتينات تاوعي اليوميه، اي حاجه نديرها في داري نبغي نشاركها مع خياتي. هكا كاش وحده تكون عكزانه عيانه تشوفني هكا ميم هي تتحفز وتنوض لصوالحاتها. هذه تصرى لنا كاع خياتي، ميم انا خطراتي يقيسني هذاك العكز تقول كاع ما نوضش من بلاصتي، نبقى غير قاعده ونشوف. من ندخل هكا ونتفرج كاش روتين ولا نتحفز ولا غير النوض، ولا وحده تكون تغسل المواعن ولا وحده تكون تنقي كاش حاجه، ميم انا نتحفز في قلبي. الله غالب نسحنا هكا دايرين فينا الدوده، خص غير اللي ينوضها. اللي وصلت معنا لهنا نقول لك حبيبتي ديري لي هذاك الجام في خاطر هذا الفيديو المحفز، ديري لي هذاك الجام وكملي الفيديو تاعك. ونشكركم بزاف خواتاتي على هذوك التعليقات الشابه اللي طلع المورا. نقول لكم ربي يحفظكم وربي يخليكم. ان شاء الله ربي يعطيكم ما تمناو. هنايا كنت عييت ريحت شويه عاود وليت نط، راني غير هنا ندور عقلي دار. شتو كي تكونوا في واحد البلاصه غير دوري منا تعاودي منا تحسي عقلك يدور. ربي يكون معنا وربي يخلينا صحتنا ان شاء الله باش نكونوا واقفين على ديارنا. المهم هنايا خملت كل شيء ونقيته عاد وطلقت الماء. كانت الشومبره مغبره مداك ما فيها لا طاقه لا باب لا والو، راكم عارفين الغبره فيها حتى تقريبا يوميا نكسها، خطرات ندير لها جفاف هكا والغبره تدخل خاطر كي ما تكونش الباب وما تكونش الطاقه. هذه هي الحمد لله ربي ان شاء الله يقدرنا باش نديروا البيبان ونديروا التياق واي حاجه. اي وحده راهي متمنيه دويره متمنيه سكنه، ان شاء الله ربي يوفقكم وربي يسهلكم وربي يفرجها على كل واحد راهي ضايقه به. شوفوا هنايا قال لك زين النقالو كان يبقى، راهي نقيه الله مفحفحه. نضل نوصي كي تدخلوا للباب حطوا نعالتكم عادوا تدخلوا للشومبره، نقول لهم باش ما تدخلوش معاكم الغبره. تقول راني نهضر مع الحيط يفهم ولادي ما يفهموش. ايا وهنايا الزوج الكريم العزيز جاب لي العدس، مم انا جا في خاطري البنات انا نديره خطره في السيمانه العدس. كانت واحد الاخت في التعليقات سمحوا لي على هاد التقرقيب البنات، قالت لي القصبر معدنوس ولا كرافس كيكون عندك غسليه نشفيه غايه في الشمس، هي من بعد قصوي ديريه في الكونجيلاتور. هذا كان
صرف من البارح كان درتها هكا في الفريجيدات، راني غادي نقيه ندير كيما قالت لي الأخت. هو هذا ما قصرتهمش. خير شويه باش نديرها في العدس. العدس خواتاتي انا كنطيبو ما ندير معاه والو، لا زروديه لا لفت لا حتى شي حاجه، لخاطر ولادي ما ياكلوليش الخضره في العدس، يبقاو غير يعزلوا فيها. خطرات نرمي هذوك 2 حبات تاع اللفت ولا تاع زروديه حتى ما ياكلوهاش، مام انا الخضره ما ناكلهاش. يعني وليت نديرها وتتقاس. وليت اليوم ندير العدس وحده، ندير حبه بصله حبه طوماطي شدهم نربيهم نقليهم مليح نقدر وندير العدس تاعي. هذه هي يعني ساهل باهل. هي من الاحسن زعما بالخضره يجي خير، وخاصه لوليداتها ياكلوا الخضره مليح، بصح حنا كيما نقولوا في الدار ما ناكلوش الخضره، كي انا كي ولادي من غير الزوج اللي ياكل اللفت ولا انا المرقه تاع اللفت تاع الكابويا كاع نطيب وناكل عادي، بصح هو كيما نقول الخضره بداتها ما ناكلهاش، كي ولا طحنتها في الحريره هكا باش ناكل كابويا ولا ناكل لفت ولا هادي ما نبغيهمش. مام في الطعام ندير اللفت ندير الزروديه الراجليه ياكل، بصح انا ما ناكل الطعام وحده. انا لو كان تجي لي انايا ندير الطعام وحده ما نديرش معاه كاع الخضره. مام الزبيب ما نبغيش في الطعام، انا الزبيب نبغي ناكلو وحده ثاني مرقه، بصح ناكلها مع السفه ولا مع الطعام ما نبغيش. حالا كل واحد وكيفاش يبغي الماكله تاعو، ويقول لك الاكل الاذواق، كل واحد واش يبغي ياكل. البنات كلشي نديرها مع بعض، طوماطيش قوطي فلفل الملح زعفران، هيا ونقدر بالما يكون طابخ وندير العدس ونبلع الكوكوط من الطيب نولي معاكم. خواتاتي العدس تاعنا راه طاب تجبد، شوفوا ولادي راهم جاو وين شويه راهم خلطوا. يا وليداتي راهم جاو من القرايه، درت العدس درت السلطه الكازوز، وربي يدومها نعمه ان شاء الله يا رب العالمين علينا وعليكم. خليت لكم الراحه ونقول لكم مع السلامه.